ሻሎም ሰላም ክንብዝሓለይ ኣብ ዘለኽንኦ ሎማ ዓንቲ ናይ ፈላፈላ ኣሰራርሓ ሒዘ መፅእ ዘለኹ ጣዕምቲኣ ቀላልያ ክትፍትና ኣብ ዝጋጣሚ ክላቦ ክንደሊ ናፍታ ኣሰራርሓ ክብለክነ መጀመርያ ተዓተር ኣሊኽናዮ ንሓድር ን24 ሰዓት ማለት እዩ ኣነ 500 ግራም ተጠቂመ ዘለኹ ግን ምስተኣለኸ ብጣዕሚ እዩ ዝብርክት ካብኡ ዝውሕድ እውን ክጥቀማ ትኽእላ ኢኽን ማለት እዩ شعبسي بيتروزيليا كزبرة حنت شجرتي شوعت زخون على شجرتي جيرة مجمرتها عن قرب كتحنني أبزغ نقرب خلناتي كمامات تي كزبرة قرب كنا بزحور لنا خبتي بيتروزيليا مالتي مورنسو طعم سلازهوبا نعان مجمرتها قرب كهرماني أنا تناي شجرتي متحاني تتكي مزرلخو سخن كأزر لكن كتكامات خلايخن مالتي زين قرب مستحوس عليه شعو اتي أليخنا يزحدرنا عتر حاتيبنا أصفيفنا قربنا قبرنا خنقتوينا مالتي متان طبق يرخ حبرلنا السن طبق يرخ حبرلنا شعو حنت مانكا كمون فرق مانكا بابريكا خريف حدا مانكا بابريكا ماتوك ربع مانكا خاني تسلين بربرة تتكي ملخو جوكا أخم عقن كان مالتي جتقام طبق يرخ متان كتحابرلنا خاني نحرمو طبويرنا مالتي حنسب أبزي فيديو تقريزاتنا لا أيرونو انت خمس خونة تدمسيسوني قلنا بزمت حازم سقمت الكو سنايش نتقلنا تكاملو طحون باني وي بروريلا خيم كوم تتكيمة مالتي 4 مانكا قال لنا قبرلو طبويرنا حبيرنا هاني نحد ساعات أب فريج كنا تنحو لنا متان كنا خبو بخط عملنا شعود هر حدا ساعات أوتي أخاف فريج هم زجيرة بإيدي أخبي وت قرصو مالتي أنا باديلان دي جيريو كن كمزر عمق زبالة دستي وي عمق زبالة باديلان اسبالة لكن أكوم وزيادة تمرات أخون كنت نخط أبصغط عمكا مالتي ناتي بتعم بزوح سلازنا برا تي زترفة كمزر جيرة أخبيبة أب فريزر يقميت ايزولوخو نخالق زي دلو خانا اللي مالتي شعوب زيادة بيتا خموس لخي دالوالوخو سلطة دالي لخو دحر حجس عند فلافل كيد كم بلع تعريفه مالتي بتعمي أطعم تخوينا ولا تجانو تجزا بقى عند فلافل يجاني أنا بتعمي أتحويسة كم زي كل جزء خفت تنازل اللي زنبركو عينة مجبئة فلافل مستي نتعنانا أزيد أبو مخانو كم زي خوانا حدش مجبئ مسرحون سلازفتو كابتن كفت تنازل اللي زنبركو عينة مجبئة فلافل حج خافتيني مالتي بتعمي أطعم تخوينا أنا بتعمي فتيو تخينات فوتو تخين كنكا تخينات توسخالو موداتو خنزي أجيرا إن ما أد غريبيا لخو مساها قطن زبالة تنتقطع بزناي تقوم هاريمة أدالي لخو مكا بتعمي أطعم تخوينا أنا ما رأيت حويسة تخوينا قدم حجتي فتن كوا خمان تدعيسة مالتي سخن كاخت فتنا كتفتو آخا تسفا قبر كم زغل زبالة بقزانا خنسرحو نخل نقر انت فتنا يبقى بعدنا تسرحنا صبق كوين يسمعنا أنا سلتبانة دقاف سلتبانة متببع بتعمي إذا مسكنكن يغني لي باي